معكم سيتجي معكم عمو جامع درويش العربي. اليوم 24 جويلية 2023، toujours من مدينة جربة تونسية لحدا القلعة. المهم déjà بعد اللي بديت نديكوتيها يومين c'est bon. هذه جربة normalement راهي عروسة البحر الأبيض المتوسط. normalement كي تشوف les infrastructures وتشوف ما عطاها ربي من البحر وكما يقولوا التوانسة برشا أمور مليحة، normalement راهي مكلاسية الأولى. bien sûr الجزائر كون démarrer ومش نكلاسيو الاولين في افريقيا في العالم، ولكن كيف كيف toujours عندنا le manque، عندنا هذاك le manque تاع دير حاجة وما ديرلهاش هاي كيما هكا، ما كان لا ضوء لا والو. الناس وين قاعدة في التراب، يمشيو في التراب، خماجات partout، زبالة. تقول لي كاينه شيخ sécurité، نقول لك sécurité كاينه ولكن شكون يعس شكون. المهم القمامة والتراب في الارض جنا هاي كيفاه والظلمة. السلام عليكم. هاي هذه تبرقه.